السلام عليكم اخواتي، كنتمنى تكونوا على خير. كما وعدتكم البارح في اللايف اللي درنا مادلينات، ها حنا غادي نعطيكم. البارح ضبنا المقادير، اليوم غادي نديروا مقادير. واحد حاجتنا قريصه ديال الملحه، واحد زيت ديال الحامضه، ثلاثة ديال البيضات، نطربوا غير بالخلاط اليدوي. كنضيفوا نص كاس، واحد ال sachet ديال ال vanille، نص كاس ديال سنيده مع التطرب دائما، نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الحليب. هانتوما كما كتشوفوا، من بعد كنضيفوا كاس ونص ديال الدقيق مع خمارة، ونضيفوا المعلقة اللي زدنا البارح، كاس ونص زائد معلقه كبيره. صافي، تشوفوا العجينة ها هي. كنديروا l'appareil تسخن وكنديروا معلقه معلقه، وباش ما يجيكمش معجن من الداخل ما تسدوش الغطايه، خليوها بلاتي واحد 3 دقائق 4 دقائق حتى كتشوفيها راه تحمرات شوية من الجنب، كتهزي شوية وتشوفي الصفوريه، عاد كتنزليها وما تسديش، خليها غير هكا. هادو هما les astuces باش يجيك madeleine محمر ومن الداخل ما معجنش. صافي، ها نتوما كنكملوا المقادير ديالنا. شوفوا هي كي كتجي من الداخل. كنتمنى تجربوها وينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء في شيوه اخرى ان شاء الله.